مرحبا وكيف الحال؟ مظلوم الكربوهيدرات كله بيتهمها في سبب زيادة الوزن. على كل الخضار مليانة في الكربوهيدرات، الفواكه مليانة بالكربوهيدرات، الخبز وسكر الفواكه، حتى اللحم إذا أنت ذبحته بطريقة خاطئة وأكلته مباشرة بعد الذبح بتاخذ معاه كربوهيدرات. البيض، حتى البيض ما في صفر كربوهيدرات. بحلقتنا اليوم رح نتحدث عن 10 أصناف من الأطعمة الغنية بالكربوهيدرات. مش لازم تبعد عنها، لازم تاكلها اثناء الحمية حتى تستفيد من فوائدها العلاجية وتسرع من نزول وزنك. في حلقتنا اليوم رح نتناقش عن هذه الكربوهيدرات اللي لما انت بتاخذها من خلال مصادرها المختلفة سواء خضار او فواكه بتسرع من نزول وزنك، وحنجاوب عن اسئلة دائما بتسألوني اياها. هل فعلا الكربوهيدرات بتسبب زيادة الوزن؟ وهل في كربوهيدرات ممكن ناخذها ما تزيد الوزن؟ وهل احنا اذا اكلنا كميات كبيرة من السلطة والخضار بثبت وزننا وبنطلع من الكيتو؟ والأهم، هل إحنا لازم ناكل الخضار والفواكه نية أو مطبوخة؟ كل هاي وأكثر رح نجاوبها خلال الحلقة. فأكيد جيب ورقة وقلم وفنجان قهوة واكتب لي في التعليقات إيش أفضل خضار أو فواكه بتاكله بدعم نزول وزنك، حتى نجاوبه مع بعض ونتناقش في التعليقات. جيب فنجان قهوة ورقة وقلم، خلينا نسجل كل التفاصيل. الكربوهيدرات تعتبر أساسية للإنسان، لكن أساسيتها بتعتمد على النشاط الرياضي للشخص اللي بده يأكلها. فإذا أنت شخص رياضي بتشتغل كابتن في جيم وبتمارس الرياضة جزء من شغلك وحياتك، فأنت بأكيد بحتاج للكربوهيدرات حتى تثبت وزنك وترفع اليوريك أسيد. وقد لا يكون أفضل مصدر للكربوهيدرات منك تاخده من الفواكه اللي بتحافظ على زيادة وزنك وثباته باستمرار. وإذا بدنا نجاوب على السؤال اللي كتير بتسألوني إياه، إنه هل أو لماذا بتسبب الكربوهيدرات زيادة الوزن؟ بكل بساطة لأنه فسيولوجيا جسمك بحاجة للكربوهيدرات ليزيد وزنك، وطفلك الصغير اللي بنولد هو بحاجة للكربوهيدرات الموجودة في اللاكتوز حتى يزيد وزنه مع البروتين الموجود بحليب الأم. وإذا أنت بدك تزيد وزنك وبتلعب كمال أجسام بتحتاج للتمر أو لأي نوع من الفواكه حتى تمنع جسمك من حرق الدهون والبروتين والعضلات أثناء النوم في الليل. وإذا أنت عمالك بتمارس رياضة الكيبورد واستخدام الموبايل وما بتعمل أي نشاط رياضي آخر، فهذه النشويات من كل مصادرها هي اللي حتأدي لزيادة وزنك وتضخمه، وهذا مضمون. فالكربوهيدرات بشكل أساسي بتحفز إفراز الإنسولين ببعض أنواعها، وبعض أنواعها بتعمل مقاومة إنسولين. فالفواكه بتزيد مقاومة الإنسولين، بينما النشويات والنشا الموجود في الذرة أو الخبز أو حتى في نفس الفواكه بتضمن تحول هذا السكر إلى دهون مع وجود سكر الفواكه. إذا بدنا نجاوب على السؤال إنه كم أنت من الكربوهيدرات أنت بتحتاجها حقيقيا يوميا، فهناك رأيين. الرأي الدارج والخاطئ واللي بتعلموه كل الميديكال فيلد في المجامعات، إنه أنت بحاجة لكربوهيدرات اللي تشغل دماغك، يعني بما يعدل 800 سعرة في اليوم، يعني 160 جرام من الكربوهيدرات باليوم. وطبعا لأنه هذه المعلومة خاطئة، فأنت فعليا بحاجة فقط ل 25 جرام من النشويات في اليوم، وهي اللي احنا بنستهدفها في حمية الكيتو الكلاسيكية. إذا أنت بدك تعمل الحمية بهدف العلاجي أو بهدف نزول الوزن، ما بحاجة أنت كونك إنسان صحيح وبتمشي إنك تنزل ال 25، بإمكانك ترفع النشويات لل50 إذا بدك تلتزم بحمية الكيتو. أما إذا بدك تلتزم بحمية اللو كارب فمعك لعند ال 100 جرام. بس لما بدنا نجاوب على السؤال إيش هي أفضل الكربوهيدرات والنشويات اللي ممكن تاخدها واللي لازم تاخدها حتى تخسر الوزن، رح نحكي 10 أصناف من الخضار والفواكه اللي لازم تكون موجودة بحميتك حتى تخسر وزنك. أول مصادر الكربوهيدرات في حلقتنا اليوم هما أكيد لازم ناخد الثوم والبصل. كلاهما ممتاز في طريقة تحضيره وطبخه وكيف بدخل مع الأكل، لكن كلاهما ممكن تاخده ني أو مطبوخ. كلاهما بيتفعل لما أنت تقطعه، لأنه بكل بساطة المادة الفعالة في كلاهما الإليسين موجودة في التنتين، سواء بصل أخضر أو أبيض أو توم. كلاهما لما تقطع بتشم الريحة تبعت الإليسين وبتتذوق طعمها، وبس تتركها بتتفعل وبتصير قادرة على قتل البكتيريا والفطريات، وبتعطيك كل الخصائص العلاجية اللي موجودة فيها. هدول النباتين أو هدول النوعين من الخضار هم مش بس من نفس العائلة، هم من نفس الجنس ولهم نفس الاسم العلمي، إيليوم ستيفيوم أو إيليوم كابا. الإيليوم كابا هو البصل، والإيليوم ستيفيوم هو الثوم. لما بدنا نتكلم عن المادة الفعالة الإليسين اللي فيها موجودة في التنتين، وإذا بدنا نعرف إيش فيها مميزات في المادتين فيهم أو الخضارين فيهم، الفسفور الممتاز جدا في مركباته ال 33 الموجودة فيهم على تنظيف الكبد،
عشان هيك ضروري إذا عندك كبد دهني دخل الثوم والبصل لتنظيف هذا الكبد المرهق. أضف إلى ذلك أنه الحمض الأميني السيستين ضروري جدا لتصنيع أقوى مضاد أكسدة في الجسم، وهو الجلوتاثيون، واللي بيستخدمه الجسم في كل عمليات التخلص من السرطانات والالتهابات البكتيرية والفيروسية والقضاء على الشوادر الحرة. الخضار الثاني في حلقتنا لليوم هو الملفوف. الملفوف بشكل عام برضه بيحتوي على كميات منيحة من الفوسفور، لكنه متميز بكميات الضخمة من الفيتامين سي اللي فيه. بكفيك تعرف انه لو اخذت كوبين من الملفوف المقطع انت بتكون حصلت على تقريبا على احتياجك كامل من الفيتامين سي في اليوم الواحد. الملفوف ممكن تاكله ني او مخلل او حتى تاكله مطبوخ، فما بفرق، لكن اذا اكلته ني او على شكل مخلل تستفيد اكثر من الفيتامين سي. كمية الالياف الكبيرة بالملفوف وطبيعتها بتحفز على تكتير عندك البكتيريا النافعة، ولانه ما في اكثر في الكوب من 2 جرام من او 3 جرام من السكريات مع 2 جرام من الالياف، بخلي هذا الطعام هو الطعام المفضل للبكتيريا النافعة عندك، والطعام اللي ما بدعم نمو البكتيريا الضارة الموجودة في جسمك. إذا بدك تستفيد أكثر من الملفوف خده على شكل الكمشي أو على شكل مخلل الملفوف، فأنت بتاخد بكتيريا مفيدة تنوعها أعلى، بيزيد التنوع عندك بالإضافة للألياف الموجودة فيها اللي بتطعمي هذه البكتيريا وغيرها كمان. أما الخضار الثالث لليوم فإحنا بنحكي عن الزهرة أو القرنبيط. الزهرة أو القرنبيط المميزة بأنها محبوبة من اللي بيعملوا كيتو ولو كارب بكل بساطة، لأنها بتوفرهم البديل. فكتير من الناس بيستخدموا المبشور تبعها على شكل رز الزهرة، أو بيستخدموها مع طحين اللوز حتى يزيدوا كمية العجين اللي ممكن تعمله باستخدامها. إذا سلقتها وضفت عليها شوية كريمة بتصير تطلع زي المش بوتيتو، فبتعطيك بديل للبطاطا، بديل قليل النشويات. بكفيك تعرف انه انت استخدامك ل 400 جرام اللي هم فقط كوبين ونص من الزهرة بيقدر يوفر لك نص احتياجك اليومي اللي هو 2250 ملي جرام من البوتاسيوم. أضف إلى ذلك لك احتوائها على كمية كبيرة من مضادات الأكسدة زي الآيزوثيو ساينات والجلوكوزي نوليت. هدول المضادات الأكسدة المتميزين بقدرتهم على القضاء وقتل الخلايا السرطانية. أما النقطة الرابعة لليوم فأكيد بنحكي عن برضو خضار، وهو السوبر فود البروكلي. البروكلي بتميز بكونه غني جدا بمضادات الأكسدة القاتلة للسرطان والخلايا السرطانية، وتحديدا الجلوكوزي نوليت بالإضافة للسلفورفين. هدول الاثنين والمصادر بالإضافة للمركبات الفوسفور الغنية اللي فيها بترفع من الجلوتاثيون أقوى مضاد أكسدة في الجسم، وبتضمن أنت عم تاخذ كميات كبيرة من المغذيات. بكفيك تعرف انه البروكلي بتوفر 77% من احتياجك اليومي من الفيتامين كي من خلال تناول فقط كوب واحد. اضف انه بيعطيك 90% من احتياجاتك اليومية من الفيتامين سي اذا انت اكلته بحال النية. إذا بدك تعرف إيش أفضل طريقة لتحضيره ولتحضير الخضار ككل سواء نية أو مسبوخة حنحكيها في آخر الحلقة، بس بالنسبة للبروكلي أفضل طريقة لطهوه أو للتعامل معه وأكله إنك تعمل على سلقه من خلال البخار حتى ما يصير فقدان للمعادن والفيتامينات ولا تحطيم للأنزيمات ولا حتى الفيتامين سي اللي موجود داخله، لكن أكيد هذا بعد تقطيعه. أما السوبر فود الخامس القليل جدا بالكربوهيدرات اللي بيحتوي على 2 جرام لكل كوب بس كربوهيدرات، بينما بيحتوي على 2 جرام من الألياف. أكيد بنحكي عن البقدونس. البقدونس ملك التبولة اللبنانية، أكيد بدون ما نحط عليه برغل، بيخلي الإنسان يحسن من صحته بشكل أساسي، فهو ممتاز لصحة العين. فهو بيحتوي على فيتامين A أكثر من حتى الكيل، وبيحتوي على فيتامين سي أكثر من البرتقال ب3 أضعاف. وإذا بدنا نقارنه في السبانخ فبيحتوي على ضعف كمية الحديد الموجودة في السبانخ. تناولك للتبولة يا صديقي بدون برغل بتخليك عم تاكل أفضل مضاد أكسدة في الورقيات على وجه الأرض. فلما بتشوف أنت دراسات المضادات الأكسدة بتكتشف أنه البقدونس هو على رأس قائمة الورقيات من مضادات الأكسدة. ولما بدنا نتحدث عن فوائد البقدونس لعملية الالتهابات فهو قاتل للبكتيريا، وبالإضافة أنه مطهر للجهاز البولي، فهو قاتل البكتيريا الجهاز البولي والتهاباته. أضف إلى ذلك بيقلل من ضغط الدم لأنه مدر بالبول، بالإضافة لأنه بيقلل الالتهابات بالجسم بشكل عام. وهون بنوصل للخضار الصديق للجهاز التنفسي والجيوب الأنفية. بدنا نحكي عن الفجل. الفجل من أقل الخضار احتواء على النشويات وأقل احتواء على الكربوهيدرات وأعلاها وجود ألياف. هو عبارة عن كتلة كبيرة من الألياف، لونه الأبيض مع الأحمر المميز بيخليه قاتل
للفطريات، ففي مركبات قاتلة للفطرية خصوصا الألي بيكان، وهذه الألي بيكان الفطريات اللي بتسبب تراكم الفطريات في الفم والالتهاب الفم الفطري والتهابات الفطرية النسائية في المهبل وعنق الرحم. فتناولك انت للفجل بتكون انت عم تاخذ الحمية او العلاج القديم اللي كان عند الاجداد اللي كانوا يستخدموه لامراض الرشح وامراض الاحتقانات، الالتهابات التنفسية في اعلى المجرى التنفسي. فلما انت يكون عندك احتقان في الجيوب الانفية فهو ممتاز للتخلص من المخاط الزائد وتقليل الاحتقان في مجاري التنفس. وهون بنوصل لفاكهة الكيتو، الافوكادو. الافوكادو احد اهم السوبر فود اللي ضروري تكون في حميتك، خصوصا بعد ما توصل لوزنك المثالي او اول مراحل الدخول في الكيتو، لانه انت لما بدك تخسر وزن لازم تقلل سعراتك. تناولك للافوكادو بيعطيك وجبه دسمه، بيعطيك من 300 ل 400 سعره حراريه موجود في الحبه الواحده، ويا محلاه لو حطيت عليها شويه زيت زيتون مع بيضه بتكون ماكل وجبه تقريبا فيها 1000 كالوري أو 1000 سعرة حرارية إذا كترنا بزيت الزيتون واستخدمنا البيضة مقلية. فأنت بهذه الحالة الأفوكادو هي وجبة كاملة تحتوي على عناصر مغذية بتفيد الناس اللي عندهم مشاكل في الإلكترولايت والأملاح في الجسم. فيكفيك تعرف إنه أنت عم تاخذ تمرة غنية جدا بالمغنيسيوم اللي بتوصل تقريبا ثلث احتياجك اليومي في حبة واحدة، وموجودة مغنية بالفيتامين سي اللي قد تكون أكثر أكيد من الليمون، وأصلا لو أخذتها مع الليمون بتكون طعمها فعلا خرافي. أضف إلى ذلك أنه الأفوكادو بيحتوي على كمية ضخمة من البوتاسيوم اللي توصل مرات إلى 800 ملي جرام في الحبة الواحدة. إذا عندك تسارع في ضربات القلب فالأفوكادو هو نصيبك، وإذا عندك جوع فالأفوكادو بشبعك لأنه غني بالدهون، مليان بالألياف، قليل جدا في النشويات. فحبة الأفوكادو ما فيها أكثر من 3 جرام من النشويات اللي ممكن امتصاصها على شكل سكر في الدم. أما فاكهتنا قبل الأخيرة لليوم فأكيد رح نحكي عن الطماطم. الطماطم أو البندورة من أكثر الأطعمة وأكثر الخضار، أو بالأحرى هي من الفواكه، هي والأفوكادو من الفواكه اللي لازم تكون في حميتك اليومية. لا ترد على اللي عم بيحكي لك إنه البندورة مش مسموحة في الكيتو. فالبندورة حبة الطماطم الوحدة فيها تقريبا 3.5 أو 4.5 جرام من النشويات، 2 منهم ألياف، بيخلي عندك فقط 2 ل 3 جرام من النشويات. فبإمكانك تاخذ البندورة حبة حبتين وثلاثة وما في مشكلة طالما أنت بتحسب النشويات عندك. تمتاز البندورة بأنه طعمها بيغير وبنكه الأكل وبيخليك تاكل المرق العظم مع نكهات رهيبة جدا لما تضيفها. وإحنا بالمطبخ الشرقي بنمتاز في طبخنا للطماطم رغم أنه مش إحنا أصل في زراعتها. على كل، البندورة أو الطماطم ممتازة جدا كونها بتحتوي على مضادات أكسدة قوية زي الفيتامين سي، بالإضافة للكارتينويد البيتا كاروتين، بالإضافة لذلك للمارجينين، والمارجينين اللي هو ممتاز جدا في توسعة الأوعية الدموية وتقليل الالتهابات في الجسم. ضروري تعرف إذا عندك ارتشاح أمعاء وقرحة البندورة بتصير مؤذية جدا إلك، فضروري تحضرها بطنجرة الضغط بعد ما تقشرها وتشيل بذورها. جماعة ارتشاح الأمعاء البندورة قد تكون خيارك الأخير، وأساسا ما لازم تأكلها إلا لما تضمن شفاء الأمعاء نهائيا. وهون بنوصل للفاكهة الفلفل الحلو. الفلفل الحلو رغم انه احنا كلنا بنسميه انه خضار لكنه فواكه، فهذا النوع من الفواكه اللي فيه حلاوة بتدوقها وانت بتاكله، عشان هيك لو كترت منه كتير قد يثبت وزنك في الكيتو. هذا الفواكه اللي ممكن طبخها او ممكن اكلها نية او اثناء السلطات ممتازة جدا في حميتك الغذائية، بتنوع لك اللون والشكل من الوانه المختلفة، وكل خصائصه الغذائية سواء تغير الوانه تقريبا متساوية. الفلفل الأخضر ممتاز جدا إنه مصدر عالي جدا بالفيتامين سي، فهو بكافئ وبزيد عن الفيتامين سي اللي موجود بالليمون والبرتقال. وهون بنوصل للسؤال، مين أفضل ناكل هذه الفواكه والخضروات في حلقة اليوم؟ ناكلها على شكل مطبوخة ولا نية؟ طبعا هذا بيعتمد على نوع الخضار اللي انت بدك تستهلكه او الفواكه. فعلى سبيل المثال اذا انت عندك ارتجاح امعاء فرضا الطماطم ما لازم تاكلها، واذا انت في مراحل الشفاء ممكن تدخل الطماطم بعد ما تقشرها وتشيل البذر اللي فيها. واذا حبيت تاكلها لازم تاخذها مطبوخه بطنجره الضغط، لانه الليكتين اللي فيها بيأذي الشخص اللي عنده قرحه وارتجاح امعاء، لكن بفقدها الفيتامين سي اللي ممكن تستفيد منها اذا ما عندك مشاكل في امعائك اذا اكلتها نيه. اذا بدك نحكي عن الفلفل الرومي فتفعيل المضادات الاكسده والانزيمات اللي فيه بيتم بعد تقطيعه وسلقه بالبخار. نفس الشيء بينطبق على البروكلي اللي لازم تتركه بعد التقطيع تقريبا 40 دقيقة حتى تتفعل مواد الفعالة اللي بتكتمل تفعيلها أثناء عملية السلق بالبخار. أسوأ شيء ممكن تعمله في هذه الخضار إنك تعمل على سلقها وتتخلص من المي اللي فيها، لوقتها بتخسر من كل الفيتامينات والمعادن الموجودة فيها
تقريبا. إذا بدنا نتكلم عن فرضا بعض الخضار زي الملفوف، فأفضل طريقة لاستهلاكه عن طريق المخلل، لأنك بتاخده مع ألياف وبكتيريا نافعة ومع غذائها. أضف إلى ذلك إذا بدنا نتحدث عن الأفوكادو بالإضافة للليمون، البقدونس والفجل والثوم والبصل، أفضل إشي تاخده على الشكل الني، لأنك تاخده ني بتكون ما بتخسر الفيتامين سي اللي فيه ولا بتأثر على أي نوع من الأنزيمات الموجودة فيها. أما الجواب للسؤال هل ممكن إكثار من تناول السلطات والخضار إنها تزيد وزنك وتثبته سواء كنت عامل كيتو أو غيره؟ طبعا إذا أنت بتاكل الخضار طول اليوم فأنت كل ما عملية أكل بتحفز الأنسولين، فلازم أثناء فترة الصيام متقطع تكون صيام متقطع، ممنوع أي نوع من أنواع الخضار إلا إذا كنت جوعان. ولما تكون جوعان بفضل إنك تروح على البروتين زي البيض لأنه بيرفع الحرق أكثر مما تاخذ الخضار. هلا تناولك للخضار بكميات كبيرة، معظم هاي الخضار في حلقة اليوم جسمك بيحتاج طاقة أثناء هضمها وتكسيرها وامتصاصها أكثر من الطاقة الموجودة فيها، فأحسن واحد فيها بجوز ما بوصل ال 30 سعرة للكوب الواحد. ليش؟ اللي بيلزم جسمك كثير أنزيمات وطاقة عشان يعمل لك الأنزيمات الهاضمة وحمض المعدة و حتى الحركة الدودية في الأمعاء بتصرف أكثر من الطاقة الموجودة في هذه الخضار. بنهاية حلقتنا اليوم اكتب لي بالتعليقات من أي نوع من هاي الفواكه والخضريات انت بتحب تاكل ومدخله في حميتك، وكيف انت بتحضرها وبتطبخها، خلينا نستفيد فيها مع بعض. وهل انت من الناس اللي بس تلمس البندورة تمك بتتحسس او بتعمل لك حرقان؟ بتخيل اليوم عرفت السبب وعرفت كيف تحضرها وكيف تاكلها بامان. بنهاية حلقتنا اليوم اكيد شفت المعلومات اللي بالفيديو مفيدة، لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة اكيد خير، وزكاة العلم نشره. ما تبخل على حالك بانك تنضم للقناة وتكبس اشارة الجرس. اكيد اعمل لايك، وكل ما في الحلقة من معلومات ومصادر موجودة في المقال المثبتة بالتعليقات وموجودة بصندوق الوصف. وأكيد تقدر تتابعوني على الانستغرام، سناب شات، تويتر وتيك توك. وبنهاية حلقتنا اليوم إذا بدك معلومات إضافية عن كيفية تنظيف الكبد من خلال هذه الخضار اللي ذكرناها في الحلقة اليوم والأنزيمات والمكملات الإضافية اللي حتكون موجودة في الحلقة، فبتقدر تكبس على الرابط اللي هون. بشوفكم بالحلقات القادمة وبأمان الله، مع السلامة، باي.